بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي أرأيت الذي أرأيت الذي أرأيت الذي يكذب بالدين يكذب بالدين يكذب بالدين يكذب بالدين أرأيت الذي يكذب بالدين أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي فذلك الذي فذلك الذي فذلك الذي يدع اليتيم يدع اليتيم يدع اليتيم يدع اليتيم فذلك الذي يدع اليتيم فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض ولا يحض ولا يحض ولا يحض على طعام المسكين على طعام المسكين على طعام المسكين على طعام المسكين ولا يحض على طعام المسكين ولا يحض على طعام المسكين فويل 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 للمصلين للمصلين فويل للمصلين فويل للمصلين فويل للمصلين فويل للمصلين الذين هم الذين هم عن صلاتهم عن صلاتهم ساهون الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون ويمنعون الماعون بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون صدق الله العظيم.